السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم متابعين أثاث الثقة، متابعينا الأوفياء. الله يبارك. اليوم خوتنا راح تشوفوا هذا الفيديو مخصص لواش les argenteries. Bien sûr كي نهضروا على les argenteries راح نصيبوا même des ensembles تاع ال bahut مع l'argenterie. Même راح نوريكم ثاني les argenteries de coin اللي دخل واحد الموديل بزاف هايل. Même في ال égyptien ثاني دخل واحد الموديل اللي ما شاء الله شباب. خاوتنا le style égyptien نخلوه هو الاخير بعد ما نبداو في الموديل تاع l'argenterie de coin اللي قلت لكم عليه. تفضلوا خاوتي، عندكم هذا الموديل، كاين بزاف les modèles. عندكم هذا الموديل، شوفوا الله يبارك في ال hêtre، bois hêtre، الخدمة تاعو بزاف متقونه. شوفوا même من تحت عندكم فيه هذا le motif le même اللي نشوفوه من الاعلى، bois hêtre الخوتيه. عندكم من الاعلى واش فيه؟ فيه اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة، ثلاثة بالزجاج وواحدة بال multiple من تحت multipli. وعندكم من تحت هنا ثاني une porte، هنا عندكم باب تحطوا فيها صوالحكم، حاجة اللي عالية، حاجة اللي فيها ارتفاع كبير. وهنا خاوتي فيه قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. هذا موديل متعوب عليه خاوتي، qualité حاجة شابه. والسومه خاوتنا موافين. تشوفوا عندنا les argenteries de coin اللي يديروا 48 وكاع، هذا الموديل يدير 43 برك، 4 مليون 300، 4 مليون 300. هذا مخدوم في style شغل carré، فهمتوا؟ ماهوش ما فيش فرماجه من اللور كما راكم تشوفوا، الزجاجة منا ومنا، حاجة اللي تتحف. دوك نزيد لكم خاوتي هذا الموديل، تفضلوا معايا زيدوا شوفوا هذا الموديل تاع l'argenterie de coin. هاوليكم هذا الموديل اللي دخل جديد، هذا دخل غير لو البارح ولا البارح. شوفوا خاوتنا الخدمة تاعو، même la couleur تاعو بزاف باهيه. من تحت ثاني فيه une porte ومخدوم كامل flammé، في ال flammé نقرب لكم la finition. شوف la finition، تمتع ب la finition، حاجة تمسح facilement. بالعكس الاخرى ما فيهاش فرماجه، هذه تدخل في الكوانه، تدخل سوا سوا هكا احبابنا. مخدومة style galbé. من الاعلى واش فيها؟ فيها ثلاثة les étagères بالزجاج plus étagère تحتها بال multipli. تفضلوا شوفوا la finition في ال côté ما شاء الله بالزجاج. عندكم لهنا ثاني une porte واسعة من الداخل. هذه السعر تاعها خاوتنا، السعر تاعها درك نشوفوها tellement موديل جديد، نروحو نشوفو وين مطاكسيه هكذا احبابي. ها وليكم ال prix تاعها، نروحو نشوفوه مع بعض، نروحو نشوفوه مع بعض. هاي واحدة اخرى ثاني، شوفوا هنا السعر تاعها 43 برك كيما الاخرى، 4 مليون 300، 4 ملايين و300. ونساعدوكم خاوتنا ونوصلوا لكم، ورانا هنا نمتعوكم باذن الله. كل حاجة عندها علاقة بالاثاث، انتم ما عليكم الا بالاعجاب والنشر والاشتراك. نواصلوا خاوتي تاع les coins. دخل هذا الموديل ثاني تاع coin، شوف الاناقة، شوف la finition، متعه هذا الموديل. البارح في ال live خاوتي حبست عنده اكثر من 3 دقائق tellement عجبني. شوف la finition، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، ما عندنا ما نقولوا، ما عندي ما نحكي على الصناعة تاع بلادنا. هذا produit local خاوتي، هذا produit local. السعر تاع هذا الموديل 6 مليون 800 ويستاهل اكثر. خاص تشوف la finition، الله يبارك، خدمة finie 6 و800 ونساعدوكم. شوفوا même les côtés تاعو. ومازال خاوتي بعد ما نشوفوا l'argenterie تاع style égyptien نولوا les ensembles. بالنسبة les ensembles ونحكوا على هذاك الموديل ثاني، مازال نزيدو نحكوا عليه هكذا احبابنا. هذا تحت ثاني فيه un vide من تحت، شوفوا الله يبارك، ثاني فيه هذا le vide من تحت، خدمة solide ما شاء الله. خدمة تاع بلادنا راه غير تتطور. خاوتنا نروحوا le style égyptien. قبل ما نروحوا style égyptien، هاوليكم هذا الموديل ثاني تاع ال coin. كاين الخير، ارواح برك المحل اثاث ثقة ولا اتصل على اي موديل عجبك ورانا هنا نفرحوك ونمتعوك. شوف كاين هذا style هذا ثاني، هذه في الكبيرة، شوفوا كيفاش مخدومة هنا في les côtés ب l'incision، في le hêtre aussi. هذه في la couleur claire، la couleur تاعها جاية في ال clair. السعر تاعها خاوتنا هذه دير 4 مليون 200 برك، 4 ملايين و200. تفضل شوف هنا عندك étagère زوج ثلاثة، بل هنا عندك ربعة، وتحت عندك une porte. نقرب لكم la finition تاعها، الله يبارك. 4200 برك، ب4,200,000 ونساعدوكم ونوصلوا لكم. رانا هنا احبابنا. نزيدو خاوتي نروحوا لل style égyptien. هذا اذا ما ظهرت لناش كاش argenté واحدة اخرى جديدة، خاش محل اثاث الثقة تتحرك يبان جديد، تتحرك يظهر الجديد. هاي ليكم هذا l'argenterie، هذه راهي في style égyptien في ال hêtre، مخدومة chargée الله يبارك. هذا style المصري. شوفوا التاج هذا تاعها بزاف واعر، مخدومة باليد. même خاوتنا ثاني شوفوا الصبيغه، صبيغه خدمة finie، صبيغه خدمة finie. même من تحت خاوتنا تفضلوا شوف ال charme تاعها من تحت ب les pieds تابع لل motif. الله يبارك خاوتنا. الناس اللي تعرف le style égyptien والناس اللي ذواقه اكيد راح تقيم هذا العمل الفني. هذا فن، هذا فن. شوف ال montant ثاني عندك هذا le motif اللي هنا، الله يبارك خاوتنا. السعر تاع هذا l'argenterie de coin هو 9,800,000، 9,800,000، وتستاهل خاوتنا. هذه حاجة فنية، هذه يعني تتباع aux enchères عادي جدا. علاش؟ حاجة خدمتها يد، ونقيموا حنايا الاداء تاع اي انسان. الله يبارك خاوتنا. دركا واش نروحوا نشوفوا les argenteries اللي وحدهم، نروحوا لها بالتدريج ومن بعد نشوفوا les ensembles. عندنا هذا l'argenterie خاوتنا اللي في ال hêtre، هاي ليكم خاوتي، هذه bois hêtre، تفضلوا شوفوها. bien finie، خدمتها très bien finie. فيها une porte على اليمين و une porte على اليسار تحتها، فيها deux portes كبار من الفوق، les côtés تاعها ثاني بالزجاج. وخاوتنا للتوضيح فقط، هذه فيها ال LED من الفوق تشعل بال LED. هنا عندكم ال LED فيها le LED، le haut تاعها بال multiple. هنا ثاني خاوتنا يا ودي هايلة هايلة. ارواح تشوف la finition في محل اثاث ثقة. واش خويا خالد؟ السلام عليكم، مرحبا بكم على toujours في اثاث ثقة. توحشناكم. زورونا. راني مع les argenteries خالد. ارواح ومرحبا بكم، راه كاين جديد، راه كل يوم كاين جديد. كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا toujours، راكم في محلات اثاث ثقة. انا هنا باش نفرحوا toujours بكم، مرحبا بكم. الله يحفظك خويا خليل، بارك الله فيك. خاوتنا هاد l'argenterie السعر تاعها 9,800,000، 9,800,000 ثاني في ال hêtre، ورانا هنا نساعدوكم فيها. هاكا خاوتنا شوفوا le haut تاعها، le haut تاعها بزاف هاي، 9,800. نواصلوا خاوتي في les modèles تاع les argenteries، نواصلوا متابعينا الاوفياء. عندنا ثاني هذاك الموديل اللي كنا قدامه، هذا الموديل اللي جاية في le même style تاع l'argenterie de coin اللي شفناها. ها شوف شوف هذا الموديل شحال هايل، فيها deux portes، زوج بيبان. شوف الخدمة، شوف اتمتع بالخدمة. شحال فيها من étagère؟ واحد زوج ثلاثة أربعة، والتحت ثاني خاوتنا عندكم un vide لهنا اللي تخبوا فيه صوالحكم، نفتحوها نشوفوها مع بعض. تفضلوا خاوتي، شوف شوفوا خاوتي ما شاء الله. خاوتنا السعر تاع هاد l'argenterie، السعر تاع deux portes، السعر تاعها هو 9,800,000، 9,800,000، ونساعدوكم خاوتنا في ال prix تاعها، نساعدوكم في التوصال. رانا هنا خاوتي ماشي كاع مشكل، 9,800 برك في ال hêtre. وكاين le bahut تاعها قلت لكم دوك نولوا نشوفوا ثاني. دوكا نروحوا خاوتنا les ensembles bahut argenterie. نبداو بهذا l'ensemble اللي راه في la couleur grise، في اللون الرمادي. هذا فيه quatre portes من الاسفل، فيه quatre tiroirs، وفيه هنايا هذا l'encadrement فيه زجاجة، المراية عفوا. شوفوا خاوتنا القاعدة الزجاجيه تاعها جاية teintée هايلة بزاف. وهاوليكم l'argenterie، هذه هي الهدف تاعنا. هذا ensemble bahut مع l'argenterie، فيها deux portes من الاسفل و deux portes من الاعلى بالزجاج ب l'incision كالعادة. خاوتنا تصيبوا غير la gamme. وهذا ال bahut l'ensemble bahut argenterie الله يبارك كاين الخير منه، متوفر متوفر. هاوليكم خاوتنا ثاني من الاسفل عندكم les pieds تاعو pieds gazelle. même خاوتي هنايا l'argenterie تاعها من تحت les pieds gazelle. السعر تاع هذا l'ensemble هو 20,800,000، 20,800,000. هكذا خوتي 20 مليون 800 ونساعدوكم فيه très très bien. مرحبا بكم في محل اثاث الثقه. دوكا نزيد نحكي لكم خوتي على هذا ال bahut. ال bahut هذايا اللي راهو جاي في le style bombé، style bombé هكا حبابنا، style bombé مخدوم flammé، فيه 1 متر 60، متر و60، فيه 3 portes من الاسفل و un seul tiroir من الاعلى. خوتنا هاد les argenteries كامل يقدروا يجوا عليه. على ذاك حبيت نوريكم le bahut مع les argenteries. قلت لكم تاع ال coin دير 6 ملايين و800، وتاع deux portes دير 9 ملايين و800، تسمى تقدر تماريي هذا وحده يدير 9 و800، 9 ملايين و800 هكذا خوتنا. سما راك تقدر تنسق بيناتهم، يكون عندك un ensemble bahut مع l'argenterie. دوك نديكم لواحد le kit اللي شباب بزاف. تفضل تفضل تمتع، تفضل شوف. نبداو ب l'argenterie تاعو. شوفوا l'argenterie شحال هايله، شوفوا le haut تاعها شحال شباب. même خاوتنا le reflet تاع الضوء على هاد l'argenterie بزاف هايل. وهنا مخدومة بهذا le motif ما شاء الله، فيها deux portes ومن تحت مخدومة ثاني pieds gazelle. les pieds gazelle راهم دايرين حاله خاوتنا. عندكم فيها trois étagères plus le bas تاعها لهنا خاوتنا شحال يولوا اربع طبقات. le bas تاعها باش بالزجاج في la couleur noire. الله يبارك الله يبارك، لمسه جد رائعة من المصنع اللي يخدم هذا l'argenterie هكذا حبابنا. وهاوليكم خاوتي le bahut تاعها. هذا ال bahut تاعها شوفوا المراية تاعو ثاني خدمة كيفاش خاوتنا. تحس بلي كاين un échange، كاين تبادل افكار بين هذا le bahut بين هذا l'argenterie. شوفوا le motif هنا، le motif ثاني هنا، ال pieds gazelle من تحت، pieds gazelle ثاني من تحت. فيه trois portes من الاسفل و trois tiroirs من الاعلى، والقاعدة زجاجيه bien sûr. علاش؟ باش تتناسق مع هذا القاعدة الزجاجيه من تحت ثاني. الله يبارك خوتنا. السعر تاع هذا l'ensemble نشوفوه مع بعض هو 18 مليون و800، 18 مليون 800، ب 18 و800 هذا l'ensemble هكذا خوتي. وعندكم ثاني هذا la table salle à manger اللي تتبع، تقدر تتبع ثاني هذا، هي تبع ليه بصح نبيعوها وحدها. هذا la table salle à manger نقول لكم prix تاعها وحدها. شوفوا كيفاش دايرة، قاعدة زجاجيه ثاني في الزجاج noir. هذا un kit. وعندكم فيها شوفوا la chaise، الكرسي خاوتنا هذا مخدوم à main، هذا sculpté à main في ال hêtre. هذه حاجة في la gamme. شوفوا même ال capitonnage تاع la chaise بزاف واعر، ماشي حاجة تاع سلك خاوتي، هذه خدمة ماشي تاع سلك خاوتنا. السعر تاع هذا la table salle à manger في الست كراسة هو 12 مليون 800، 12 و 800، وتستاهل هذا la table salle à manger parce que بزاف صوالح فيها مخدومين à main. شوفوا les pieds تاعها شحال solides، فيها deux pieds الله يبارك في ال solide. même الكراسة تاعها كي تشوفهم هكذا عن بعد surtout مع l'ensemble هذا ما شاء الله. قلنا l'ensemble bahut argenterie بشحال؟ ب 18 و 800، و la table salle à manger شحال؟ 12 و 800 هكذا خوتي. نزيدو نواصلوا الحاجات واحد اخرين. عندكم ثاني هاد le kit. هذا kit خوتنا واش فيه؟ فيه l'argenterie مع ال bahut. تفضلوا شوفوا l'argenterie خدمة تاعها كيفاش دايرة في ال hêtre ثاني. فيها deux portes من الاعلى، وكي تفتح les portes ثاني يجوكم هذا le vide من تحت اللي تقدر تعمر فيه صوالحك ما شاء الله. شوفوا الخدمة bien finie، très bien finie. شفتوا le haut شحال شباب. دوك نوريكم le bahut تاعها. هاوليكم le bahut ثاني في ال hêtre خاوتي، bois hêtre. شوفوا la finition، خدمة bien finie، متعه هذا ال bahut. كنتو شفتوه معنا في 2 متر 20. هذا خاوتنا راهو صغير، دخل في mesure صغيرة خاوتنا. ال mesure تاع هذا، les mesures تاع هذا le bahut هو 1 متر 80، متر و8. كنتو شفتوه معنا في 2 متر 20. الله يبارك ensemble بزاف هايل نختمو به خاوتنا. ها كيما كنتو شفتو، شفنا les argenteries de coin، شفنا les bahuts مع les argenteries، شفنا les argenteries وحدهم. نشكركم خاوتي، شفنا même le style égyptien. نشكركم خاوتي على متابعه هذا الفيديو. ما تنساوش الاعجاب والنشر والاشتراك لاكبر تقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة.